إذا Bismillah ala barakatillah, نبداو deuxième séance concernant le module M14 entretien et réparation de circuits de climatisation كما سبق لنا وشفنا شرحنا الفونكسيونمون des systèmes de climatisation شرحنا les composants de système de climatisation بالنسبة لهاد الحصة إن شاء الله أول حاجة غادي نشوفو هي مثلا هنا عندنا لو ريفريجيرون يعني هذاك الار 134 ا اللي كنت تكلمت لكم عليه بغينا نشوفوا ليفوليسيون ديالو كيفاش حصلنا عليه فينالمون ولا ليستوريك ديال الغاز بالنسبه للسيستم دو ولا سيركوي دو كليماتيزاسيون. عندنا واحد الباراغراف خصنا نقراوه هو اللي غادي يلخص لنا ليستوريك ديال ار 134 ا على بركه الله. CFC 12. Un réfrigérant appelé CFC12 R12 a été utilisé يعني كان كيستعمل a été utilisé pour les climatisations automobiles jusqu'à 1995 يعني آخر مرة غادي تستعمل فيها ال R12 هو 1995. malheureusement يعني كاين مشاكل. علاش تبدل هاد ال R12 بال R134A؟ حيت هذا ديجا كاين فيه واحد المشاكل. اشنو هما المشاكل اللي غادي مثلا يقدروا يطرحوا لنا في الامتحان؟ كي سون لي بروبليم ديال الار 12. On a découvert que le CFC-R ou le 12R12 détruisait la couche d'ozone. إذا أول حاجة أنه كي détruisait la couche d'ozone بمعنى أنه كيهدم طبقة الأوزون. Quand on le relâchait dans l'air. اذا كيفاش حنا يمكن هاد الار 12 يديترويزي لينا لا كوش دوزون؟ حيت ملي كنبغيو نخدمو في الكليماتيزاسيون بيان سور بغينا نشونجيو الكومبريسور ولا بغينا نشونجيو الكوندونسور ولا بغينا نشونجيو الديتوندور ولا ليفابوراتور ولا الديزيدراتور، بيان سور خصنا نخويو السيركوي. المشكل اللي كاين واللي كانوا كيديروه لي سبيسياليست انهم كانوا كيخويو السيركوي في الاتموسفير في الجو. اذا كيطلع هذاك الغاز وكيحطم لينا طبقه الاوزون. فهم؟ détruisait la couche d'ozone. Quand on le relâchait dans l'air, la perte de la couche d'ozone augmente la quantité d'ultraviolet. إذا ملي كتحطم لا كوش دوزون كيولي يدخل عندنا الأشعة d'ultraviolet واللي كتأثر لينا علاش دو سولاي كي اتان لا تيغ اللي كتحطم لينا الأرض اللي كتاتاكي الأرض et génère des cancers وكتسبب لينا des cancers de la peau. الله يسر. كتسبب لنا لي كونسير دو لا بو est une destruction de l'environnement. اذا بشكل عام هي كدير لنا هاد الار 12 كيتسبب لنا في destruction de l'environnement. Ceci est devenu un problème global. Par conséquent, لكن quand il faut remplacer ou réparer des pièces de la climatisation عندما يجب علينا تغيير احد الاجزاء ديال الكليماتيزاسيون il est nécessaire de récupérer le réfrigérant. يعني ضروري في هذه العمليه خصنا ريكوبيريو لو ريفريجون. خاصك تشد هذاك الار 12 ولا الار 134 او تريكوبيريه. الطريقه باش غادي نريكوبيريو باش غنحتفظوا به تنعاودوا نستعملوه في نفس العربه كاينه واحد اون ماشين ولا مانيوالمون. كاين طرق باش يمكن لينا نغارديو. حيت ماشي ديما كنبدلوا الكمبريسور مثلا خاصنا نحيدوا هذاك الريفريجيرون يمشي لاتموسفير ونجيبوا واحد جديد. لا، هذا كنريكوبيريوه في واحد ريسيبيون وكنعاودوا نستعملوه بواحد الطريقه اللي هي اللي كنسميوها البيورج ولا الفيدونج ديال سيركوي دو كليماتيزاسيون. néanmoins si le gaz est correctement récupéré قال لك الا الغاز تريكوبيرا بواحد الطريقه جيده et correctement récupéré au moyen d'une machine يعني بالطريقه ديال واحد الماشين de récupération de réfrigérant, ce dernier n'aura pas perdu de ses qualités. ما كيفقدش الخاصيه ديالو. لا ريكوبيريتي ما كيفقدش الخاصيه ديالو quand il sera réutilisé ملي غادي نعاودو نستعملوه. actuellement دابا on utilise le réfrigérant HFC 134A ou R134A qui ne comporte pas des substances susceptibles. ما فيش مواد اللي كتاتاكي l'environnement. فهم؟ Le R134A qui ne comporte pas de substances مواد susceptibles de détruire la couche d'ozone. Un système de climatisation prévu pour utiliser le HFC 134A, R134A, n'est pas compatible avec un système conçu pour utiliser HFC 12
ار 12. قال لك ان الا كان شي واحد الطوموبيل فيها الغاز 134 راه ما يمكنش دير ليها الار 12 والعكس صحيح. الا كانت فيها الار 12 راه ما يمكنش دير ليها الار 134 ا. مفهوم؟ كاين اللي غادي يقول لي استاذ لا راه يمكن نخلطو يمكن ننساو. لا ما يمكنش ننسى حيت كل واحد والبوشون ديالو، كل غاز لي بوشون ديالو، كل واحد ولي ماشين ديالو، كل واحد والخصائص ديالو. il faut donc être prudent، خاصك تكون حذر et ne pas intervertir les types de réfrigérants. ما خاصكش تخلط لي تيب ديال الريفريجيرون ني لي زويل دو كومبريسور ني لي ميلونجي. هنا حتى الزيت، هنا الخاصيه اللي خصنا نتكلموا عليها كذلك ان السيستم دو كليماتيزاسيون كيحتاج واحد الكونتيتي ديال الزيت تكون في السيركوي. علاش؟ بيان سور حيت عندنا الكومبريسور كيخدم، وهذاك الكومبريسور كيفاش كيخدم ميكانيك. اللي بغى يعرف على الكومبريسور يدخل لليوتيوب ويشوف كيفاش كيخدم لو كومبريسور دو كليماتيزاسيون. راه فيه دي بيستون، فيه 6 بيستون بحال الموتور تيرميك، غير هو فيه دي كلاب الفوق اللي كيديروا لاسبيراسيون الرفولمون ديال الغاز، وكي لي اونتريني باغ اون كوروا دو كليما اللي كتاخذ لا فورس موتريس من الفيلبروكان. اذا هنا خاصنا الزيت، ما يمكنش نديروا الغاز 134 ا سون لويل، خاص الزيت، ولكن هذاك الزيت سبيسيال دو كومبريسور دو كليماتيزاسيون.